ايه؟ بتسرحي وصل؟ ليه؟ طيب سرحي. هاجر انت بتعملي ايه؟ بتسرحيني؟ ليه يا اختي؟ يا مش امي نزلت بتسرحيني؟ لونه احمر. شطور. يا بنتي بتعملي ايه كده؟ بتسرحيني؟ بتسرحي كده. سرحيني بسرعة قبل ما ماما تيجي. يلا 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 يا روحي بسرعة بسرعة بسرعة. يلا يا دوبي بسرعة. هاجر فين الكرة؟ اي طب فين انت بتسرحيني؟ كذاب. احلفي والله بتسلحيني.